السلام وأهلا وسهلا فيكم كمان مرة بقناتنا. اليوم حنقدم لكم طبق اللازانيا. كتير ناس بيحبوا يحضروها، كتير ناس بيحبوا تطلع معهم بطريقة ناجحة. إن شاء الله اليوم حنفرجيكم هالطريقة هاي. إن شاء الله تعجبكم، وخبرونا شو رأيكم بالتعليقات. ما تنسوا لو سمحتوا اللايك والشير والاشتراك بالقناة ليوصلكم كل جديد من عنا. خلال الفيديو كمان هحضر سلطة الملفوف والمايونيز لحتى نرافق الطبق تاعنا. معلش تقديم الطبق اليوم حيكون بصينية ألومنيوم، لأنه عم بحضرها لأصدقاء لإلي، فلا تواخذونا إن شاء الله فيديو تاني بنفرجيكم إياها مقدمة بطبق ازاز ببين أوضح الطبقات تاعولها. المقادير حنذكرها بخلال الفيديو، وكمان حتكون مذكورة مثل العادة بصندوق الوصف. لوصفتنا لليوم نحن بحاجة لبصلتين لون أبيض مقطعة مكعبات صغيرة، 800 جرام لحمة أقل شوي من كيلو، ثلاث حبات بندورة وسط، حبة كوسة مقشرة. بدي صوص بندورة، أنا اخترت صوص بندورة مع البازيليك، زيت زيتون، بحاجة لملح، هرب دو بروفنس، بهار أسود، كمان في استعمل زعتر يابس، 500 جرام لازانيا، وجبنة ححضر يعني طبقتين، فالكمية ما في لكم اياها، بس بدنا نحضر طبقتين بصينية اللازانيا او اقل شوي. بالنسبة للكريم بيشاميل المقادير تاعولها رح احطهم رح اذكرهم بعدين بس حضر الكريم. بالنسبة لللازانيا عدة انواع، منها المطبوخ مسبقا، هيدي العادية مش مطبوخة، وفي منها نكهات متعددة، منها السبانخ. انا هيدي ما فيها نكهة، العادية يعني. ببدأ بتسخين 3 ملاعق طعام زيت زيتون، بس يحمى الزيت حضيف البصلتين واتركهم يدبلوا على نار متوسطة. ما بدي احمر البصلة انا، بس بدي ادبلها تتبيل.
البصلة دبلت عندي، حضيف عليها كمية اللحمة كاملة. ضيف ملعقة طعام ملح، نص ملعقة قهوة بهار أسود، وملعقة قهوة زعتر يابس. هأخلط اللحمة والبصل منيح مع بعض واتركهم يستووا على نار متوسطة. طبعا اللحمة هتطلع كل السوائل اللي بقلبها، خليهم على نار متوسطة لحد ما يستووا بالكامل. مثل ما شايفين اللحمة عم تطلع المي تاعتها، ولكن ما استوت بالشكل المطلوب. رح خليها تستوي على نار متوسطة او اخف شوي، وهون حتشوفوا انه المي تاعتها تبخرت ولكن ما نشفت. ما بدي اياها تنشف اللحمة. هون اللحمة استوت وصارت جاهزة انه نضيف عليها الصوص. للصوص بداخل طنجرة رح احط ملعقة زيت كبيرة، ملعقة طعام، بس يحمى الزيت عندي رح ضيف 3 حبات بندورة وسط او اقل شوي من الوسط على نار اقل من المتوسطة. ضيف فوقها شوية بهار، رشة صغيرة ملح كتير اقل من ربع ملعقة. هرب دو بروفنس هحط كمان ربع ملعقة، وحضيف فوقهم زعتر يابس كمان. الزعتر اليابس موجود بالقرب دو بروفنس، بس بحب نكه اكتر. بس كون عم بحضر اللحمة المفرومة وقليها بحب حط معها قرب دو بروفنس، بيعطي نكهة طيبة. حاترك البندورة على النار متوسطة تدوب، ومن بعدها حضيف تقريبا مرتبين من الصوص البندورة. انا مثل ما قلت لكم اخترت صوص تومات مع البازيليك، كمية مثل ما شايفين بالشاشة 880 مليلتر. اذا ما عندكم اياها او اذا ما بتحبوها فيكم تحطوا صوص تومات عادي، طبعا تعملوا لها تخفيف بالمي وتضيفوها فوق البندورة. اوريدي البندورة اللي حضرتوها يعني بقلبها البهار وبقلبها الارد دو بروفنس اللي هي فيها اعشاب. فاذا حضرتوا من الصوص تومات العادية معجون البندورة كمان توفي بالغرض.
هون حسيت الصوص اللي عم حضرها شوي سميكة. اللي رح اعمله رح اغلي شوية مي، يعني مش كتير، تقريبا كوب صغير من المي مغلية، وتضيفه فوق الصوص بهالشكل هيدا، لانه ما بدي اللازانيا من جوا تطلع ناشفة، بدي اياها شوي تكون فيها شوية هالصوص. الصوص تاعتنا جاهزة، حضيفها على اللحمة، اخلطها منيح واتركن على نار خفيفة يستووا كمان سوا شي 5 دقايق، ما اكتر. 5 دقايق كافية. بالوقت اللي حطيت الصوص مع اللحمة تسوي، كنت عم حضر شرحات اللازانيا. عم بغلي مي بطنجرة غميقة طبعا، حطيت معها ملعقة كبيرة زيت زيتون، ملعقة طعام، وملعقة قهوة ملح. بس تغلي المي حسقط اللازانيا بالداخل واتركها تستوي على مهلها. بعد ما تسوي عندي اللازانيا هشيلها على جنب طبعا وصفيها من المي. وبشيلها من المي لازم تكون جاهز، لانه حضر صينية اللازانيا ما بدي اياها تنشف. اما لتحضير الكريم بشاميل فبحاجة ل50 جرام زبدة، ملعقتين طعام طحين، حليب حوالي 720 مليلتر، وبحاجة لحبة الكوسة مثل ما شايفين برشتها لحتى اقدر احطها مع الكريم. ملح ربع ملعقة صغيرة، وبهار ربع ملعقة صغيرة. بطنجرة وعلى نار خفيفة رح دوب الزبدة، مجرد ما تدوب الزبدة رح ضيف فوقها ملعقتين طعام طحين، خلطهم بسرعة لحد ما كل الزبدة تفوت بالطحين. ما بدي الطحين يكتل معي مثل ما شايفين، بدي اياها بهالشكل. حضيف 720 مليلتر من الحليب، قسمتهم انا على 3 دفعات، 240 240 240 لحتى اشوف كيف التكستير تاعت الكريم. ما بدي اياها تطلع جامدة، ما بدي اياها تطلع كتير رخوة. طلع المجموع 720. دايما بس نحضر الكريم لازم نستمر بالتحريك، ما نوقف ابدا مشان ما تحترق معنا الكريم. مباشرة بعد ما انتهت البشاميل هي والطنجرة على النار، رح ضيف الكوسة، ربع ملعقة ملح صغيرة، وربع ملعقة بهار أسود، وبتركن على نار خفيفة مع الاستمرار بالتحريك طبعا.
دقيقتين ل3 ما أكتر، بس لتستوي الملفوف معنا. حط الكريمة بوعاء غميق شوي وبغطيها، خلي البلاستيك يلمس سطح الكريم حتى ما ينشف الوجه تاعها. مثل ما شايفين الكريمة دايما لازم تتغطى بهالشكل. بصينية بيركس او الومنيوم مثل ما شايفين، انا اضطريت احضر بالالومنيوم لان كنت عم حضر لاصدقاء لإلي، كان سهل مشان احملها غطيها واحملها اخدها معي. رح ضيف من الصوص واللحمة، بس لغطي الكعب تاع الصينية بهالشكل، ما بدي كتر. هو الهدف انه ما تلزق اللازانيا بكعب الصينية، هذا الهدف، وبنفس الوقت طبقة خفيفة ما غلط. فوقها ضفت اول طبقة لازانيا مثل ما شايفين، وكمان طبقة لحمة تانية، طبقة لازانيا، مستمر. وهيدي اخر طبقة لحمة. رح حط فوقها شوية جبنة. هلا الجبنة فيكن بكل طبقة لحمة تحطوا جبنة، انا فضلت انه بس باخر طبقة لحمة طبقة لازانيا فوقها، وبعدين طبقة جبنة تانية بالاخر مع البيشاميل. هذا بيرجع لإلكن، قد ما بدكم فيكم تحطوا جبنة. حطيت طبقة اللازانيا الأخيرة، حصب فوقها كريم البيشاميل. وقبل ما ادخلها على الفرن طبقة الجبنة الأخيرة. الجبنة اللي استخدمتها حطيت كاتر فروماج، موتزاريلا، بروفولون، جودا والبارميزان. فيكن تستخدموا النوع اللي بدكم اياه. انا استخدمت هول الأربعة. فيكن تحطوا الموتزاريلا لوحدها كمان طيبة بتطلع. دخلها على الفرن على درجة حرارة 200 مئوية لمدة 20 دقيقة تقريبا، لحد ما يصير في عندكم هذا اللون الحلو بشهي. طبعا الوقت حسب الفرن اللي عندكم، اذا الفرن عندكم كونفكسيون ولا بيسخن بس من فوق او من تحت. هاي وصفتنا الاساسية لليوم، ان شاء الله تعجبكم. جربوها وخبرونا شو رأيكم فيها. بالمشاهد الجاي حنشوف تحضير سلطة الملفوف مع مايونيز. طبعا ما فيها شي صعب، بدنا نص ملفوفة مقطعة بهالشكل، مغسولة منيح، مصفاية من المي، بحاجة لعلبة ذرة، مايونيز حسب الرغبة، ملعقة سكر، ملعقة ملح. السكر والملح طبعا عم بحكي أنا ملعقة صغيرة، وملعقة خل كبيرة، خل أبيض. الخل الأبيض بيعطي نكهة طيبة، بيروح ريحة المايونيز مزعجة. هزيد الذرة على الملفوف، كل الانجريديون، الملح والسكر والخل.
حطيت هون رشة بهار أسود، وعادة ما بحط، بس جربتها رشة صغيرة طلعت طيبة. هاي سلطتنا جاهزة صارت، كتير طيبة. حنقدمها مع اللازانيا اللي حضرناها. جربوا هون، خبرونا شو رأيكم بالكومنتس، وما تنسوا اللايك والشير لو سمحتوا، والاشتراك بالقناة لفيديوهات تانية إن شاء الله. إلى اللقاء.